ياسر، صدت لك جريه وسلمون، تشتري؟ عمي ما اقدر عليه، لازم ابيع كليتي، يلا. موضوع الزيت شنو؟ حيدور، انا ما علي باللي ينتقدون ويحكون عليه تعليقات سلبية، انا علي بنفسي، كل 4 ساعات ابدل طاوه دهن. تمن باللي، تعال شوف ايش صار بي. ما في عاد، جري جري، خل اشوفك هذا الجمال. باعه، هذا الكارب روبيان، بس بعد جمال والله، لوحة مو سلمون، والله لوحه. هامور ونويبي، كل شيء عندي، بحري نهري. هذا نفر تسع قطع، صينية تمه، خبز عنبم كامل ب 18000، وعندي توصيل بغداد كلها. الله يديمك يا الرخص. ونبدي نجرب ونقول بسم الله. تعال شوف لي الصينية الملكيه، ركز لي على الوردي، باع الوردي قبلي، ما احكي لكم عليه. شوفوا اللون الوردي، باع السلمون. جاوبوني بالتعليقات، هذا شنو اسمه؟ تعطيكم العنوان. ياسر، عنوانكم وين؟ متى؟ عنوانكم؟ بعد اعظميه، مطعم ابو ياسر، مقابل الامام الاعظم ابو حنيفة النعمان. حياكم الله.